السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا خياتي في قناتي حيزيا كوك. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم الوصفه اللي طلبتوها مني بزاف ووصفه لابيش. اليوم درت لكم وصفه لابيش بطريقه سهله، ما تحتاجوش مول سيليكون، ومحشيه بالكريم شانتي والموز المكرمل اللي كرملته انا. مش راح تحتاجوا لا فواكه من برا، ما راح تحتاجوا مقادير بسيطه. اول شيء راح نوجد البسكويت تاعنا. واش نحتاجو 6 حبات تاع بيض، نفرقوا الصفار عن البياض. يعني راح نطلع البياض تاعي كيما سبق وطلعته في البسكويت تاع الشوكولا اللي درناه في كيكه سنيكرز الى تشفاو عليها. نديروا 6 بيض ونبداو نجيبوا كاس تاع سكر عادي، ونبداو نضيفوا فيه غير بشويه حتى اللي نتحصلوا على شكل مورينغ. يعني معناها نطلعوا البيض تاعنا مليح. كما قلت لكم الا ما طلعتوش البيض تاعكم مليح مستحيل تنجح لكم البسكويت تاعكم. اليوم راح ندير معكم بسكويت فاني، مش راح نديرو بسكويت شوكولا، فاني. هنا يطلع لي البيض تاعي مليح كما راكم تشوفوا. واش نديرو؟ نبداو نضيفوا فيه داك الصفار البيض بالواحد بالصفار، وراني نضرب حتى اللي نطلع الكيك تاع الخليط تاع البسكويت تاعي. من بعد ما نطلعو مليح نجيبو لافارين تاعي، ونجيب صفايه اللي راح نفوت فيها لافارين تاعي. هنا عندي كاس تاع لافارين راني دايره فيها مغرفه صغيره تاع فاني، ونبدا نصفي فيها غير بشويه على 3 دفعات، ونبداو نخلطو من الفوق للتحت باش ما نطيحوش وما نكسروش البيض تاعنا. من بعد ما ندخلو هذيك لافارين تاعنا مليح، نجيبو صينيه الفرن نفرشو فيها ورق الطهي، ونفرغ فيها كامل هذاك الخليط تاعي، ونمشيه كامل في الصينيه هكا. طبعا من بعد ما ندخل كامل لافارين تاعي، هاي صينيه الفرن تاعي فرش فيها ورق الطهي، نفرغ فيها كامل هذاك البسكويت تاعي ونمشيه في الصينيه. من بعد اني جعل الفور تاعي على 180 درجه، نديروا له البسكويت تاعنا يطيب، وبتجيه نرجع نطلعوا كريم شانتي اللي راح نديرها في الحشو تاع البسكويت. كاس كريم شانتي مع كاس تاع حليب يكون بارد مليح، نخلطوه حتى نحصلوا على كريمه. نحبسوا نضيفوا لها مغرفه كبيره تاع ذوق عطر الشوكولا، ونخلطوها غير شويه ونحبسوا. من بعد نخلوها في الفريجيدير تبرد. من بعد في مقله نديروا مغرفه كبيره تاع مارغرين وزوج مغارف تاع سكر. راح ندير الكراميل اللي راح نكرمل فيها البنان تاعي. من بعد ما نشوفوا بدا يتكرمل السكر تاعي، واش نديروا؟ نجيبوا البنان تاعنا اللي نقسمناها على 2 كيما انا درتلو هكا، وراح نخلي البنان تاعي يتكرمل. كي نشوفوه بدا يصفار ما خلوش يتكرمل بزاف، غير نشوفوه بدا يذبل ويصفار نقلبوه على الجهه الثانيه كيما هكايا. من بعد ما قلبناه نطفي عليه ونحيه من فوق النار. من بعد البسكويت تاعي راهي طابت البنات، تشوفوا الشكل تاعها، شوفوا كيفاش خفيفه هايله. واش راح ندير؟ راح نجيب المول اللي نشكل فيه لابيش تاعي. انا عندي هذا المول تاع الكيك تاع الزداج، هذا اللي راح نشكل فيه لابيش تاعي، وراح نعطيكم السر باش تخرج لكم لابيش تاعكم من فوق هكا مقوسه. الاولى راح نعبر على المول تاعي، راح ندير 3 قطع عفوا من البسكويت تاعي. راح نقطع 3 تاع لي مورسو كيما هكايا، قطعت 3 لي مورسو يكونوا نفس الطول ونفس العرض. واش ندير؟ نمشي عليها هكايا، ندير لها الكريم شانتي اللي طلعتها. نبدا بالقطعه الاولى تاعي، ندير لها هذاك الكريم شانتي. من بعد ندير لها النص الموز ولا البنان تاعي اللي كرملته كيما هكا، نديرو كامل عليها. من بعد نحكم المرص الثاني ونديرو فوقها، ولا الطبقه الثانيه نديرها فوقها، ونزيد لها الكريم شانتي تاعي هنايا ثانيك. ندير لها فان طبقه تاع كريم شانتي، ما كثروش بزاف الكريم شانتي، ما تنسوش بلي حنديروها حشوه داخل في لاموس لابيش تاعنا. من بعد ندير لها ثاني البنان تاعي الحبه الثانيه، باسكو درت هنا 2 حبات كرملتهم. هنا نكتفي، ندير القطعه الاخيره وما نديرلهاش كريم شانتي، خليها كيما راهي هكايا. دوك نوجدوا البنات لاموس اللي راح نديروها. نحتاجوا هذه الشوكولا بذوق الكراميل، لاخاطش راح ندير لابيش تاعي راح نديرها بذوق الكراميل.
درنا لها الموز المكرمل في الوسط، وراح نديرو كلش بالكراميل. نحكمو ديك الشوكولا تاعي نقطعها كامل هكايا ونديروها في حمام مائي ذوبلنا. من بعد ما درنا الشوكولا ذوبلنا في حمام مائي نرجعو نطلعو لا كريم فريش تاعي 100 غرام تاع كريم فريش، نطلعها غير بشويه بالباتور تاعي ونزيد لها غير بشويه بالسرعه حتى اللي تطلع لي مليح. كي تطلع لي مليح نحبس بالباتور تاعي، ما نبقاش نطلع فيها باش ما تخسريش. شوفوا الشكل تاعها البنات، نحطوها بجيه ونرجع نوجد الجيلاتين اللي راح يشد لي هذيك لاموس تاعي. نحتاجو مغرفه كبيره تاع جيلاتين مع ربع كاس تاع ماء عادي، ماء عادي ما يكون دافي ما يكون بارد عادي. خلو هذاك الجيلاتين تاعنا ينتفخ. من بعد ما ذابت لي هذيك الشوكولا على الحمام المائي جبتها هكاك بيها بالكاسرونه تاعها من فوق النار، ودرت لها هذيك المغرفه تاع الجيلاتين تاعي اللي ذوبتها من قبيله، وغير شت الجيلاتين تاعي بدات تطلق في روحها مع ديك الشوكولا، نحيت الكاسرونه تاعي ما خليهاش فوق تحت الشوكولا، نحيتها وقعدت نخلط في ديك الشوكولا مع الجيلاتين ليه. ومن بعد نضيف لها 3 علب تاع كريم ديسير بذوق الكراميل، كريم ديسير بذوق الكراميل على ما اظن كلش راه مفهوم. من بعد ما نضيفوهم اني مازلت نخلط في ديك الشوكولا تاعي مليح هكا. من بعد ما خلطهم كامل اش راح نديروا لهم؟ راح نضيفوا لها هذيك الكريم فريش تاعنا اللي طلعناها، نضيفوها غير بشويه لهذيك الشوكولا، بشويه ندخلوها من الفوق لتحت من الفوق لتحت حتى لين تحصلوا على لاموس كيما هكايا. تبدا شوفوا كل ما تزيدوا لها لا كريم تاعنا، لا كريم فريش اللي طلعناها، راح تبداو تشوفوا لاموس تاعكم تبدا هكا تثقل. شوفوا كي بدات تثقل لنا هكا، نحركوها نخلطوها كامل مع ديك الشوكولا. انا ما درتش كامل هذيك الكريم فريش اللي طلعتها، اني خليت قيس 2 كيسان ولا منها، ما درتهاش كامل، جاتني كشو حسيتها بلي قاويه شويه، درت حسيت روحي بلي كثرت منها، ما درتهاش كامل، خليت قد 2 كيسان ما ضفتهمش للشوكولا تاعي. هنا اكتفيت بها، نضيف لها شويه ونحبس. شوفوا هنا حبست، حسيت بلي لاموس تاعي راهي واجده، ما عندي ما نضيف لها. هنا جبت هذا المول تاعي تاع الكيك اللي قلت لكم راح نشكل فيه لابيش تاعي، وباش تخرج لابيش تاعي شابه ومقوسه كيما تاع السيليكون. واش راح ندير لها؟ راح جبت هذا البابي غيتار، راح نديرو هكا شغل نسي هكا كيما راكم تشوفوا راني نديرلو في لا فيديو، وقفوه هكايا في وسط المول تاعكم. هذا بابي غيتار مش راح يدخل، مش راح يطبق، ولا راح يبقى لكم هكا داخل مقوس. كي تفرغوا فيه لا موس تاعكم راح تجيكم مقوسه ويعطيكم شكل هايل. صدقوني ما تحتاجوش المول السيليكون، كانكم درتوها في مول السيليكون. درت لها هكا، درت له لاموس تاعي وبديت هكا نسقم لها باش بلاصه البسكويت اللي راح نديرو في وسطها. شوفوا. وبالنسبه للمول تاع الكيك، اللي عندها مول تاع حديد دير فيه عادي، اللي عندها المول تاع الانوكس عادي، مول تاع الكرتون عادي، المهم دير رابيش وما تحرميش العائله باش تذوق الكاطو تاعك. هنا جبت البسكويت تاعي درته في وسط لاموس اللي طلعناها هكا، ونسيو كشو ندخلو هذاك البسكوي مليح باش تخرج لنا لاموس كاع مع الجوانب، ما نخلوش بلاصه فارغه. نسيو كامل ندخلو هذيك لاموس في كل الجوانب تاع الكيكه تاعنا هكا. البنات نمشوها مليح، شوفوا هكا نمشوها نسيو غير بشويه. من بعدها درتها في الفريجيدير تاعي في الكونجيلاتور، نخليها قيس 6 سوايع حتى اللي انا خليتها حتى اللي ولات لي كي شغل حطبه هكا. من بعد جبت الكلاصاج ميغوار تاعي بذوق الكراميل، نديرو في حمام مائي ذوب لي، وها هي لابيش تاعي. من بعد ما ولات لي حطبه خليتها انا باتت ليله كامله في الكونجيلاتور، خليتها باتت ليله كامله. ها هو الكلاصاج الميغوار تاعي، بعد ما درتو في حمام مائي خليته شويه انايا برد لي هنا، خليته شويه برد، وكان الحال بارد حسيتو كشغل عاود شد روحو هذاك الكلاصاج. مي كي راه الحال بارد ماذا بيكم نتوما كي ديروا في حمام مائي خلوه غير شويه يبرد، ما تخلوش بزاف، وديروه على لابيش تاعكم كامل
على الوجه تاعها هكا. والبلايص اللي ما يتغطاولكمش معليش عاودوا تجمعوا هذيك الكلاصاج اللي طاح لكم تحتها وزيدوا غطوها كامل. وهاني هنا درت لها كامل كلاصاج تاعي. شوفوا الشكل تاعها كي شغل درتوها في المول تاع السيليكون عادي. وها هي ها هو الشكل تاعي. بديت هنا راح ندلها الديكور تاعها. جبت له هنا حبات نتاع البندق وخليتهم درت بالعاني. انا خليت القشور تاع البندق استعملته ثاني في الديكور تاعي. عجبوني بزاف كي درتهم عطاو شكل هايل. هاهم القشور والحبات البندق قسمتهم على 2 وزينتها كامل هكا. وها هو الشكل تاعها. برك البنات كما قلت لكم سيو تخلوها تعطوا لها حقها في المجمد. انا قلت لكم خليتها باتت ليله كامله. اعطوا لها حقها فقط في المجمد باش تصيبوا نتيجه او هايله وتساعدكم في الديكور. وها هو الشكل النهائي تاعها. جاتني هايله. شوفوا درت لها هذا الشمع. وبالنسبه للاموس اللي بقات لي درت هذو اللي فيغين بها. ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. وهنا حبيت نقسم لكم ما كانتش كاينه الاضاءه وانا ما كنتش شايفه بالاضاءه ما كانشها حتى من بعد باش فقت. وهاني هنا قسمتها لكم. جاتني هايله وبزاف خفيفه وبزاف عجبت العائله تاعي. سيوها نقول لي رايكم فيها. ما تنساوش تشاركوا في القناه. حيزياكوك وسلام.